السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم متابعينا عبر قناتنا عبد واجد يوتيوب لأحوال الطقس. إذن نقدم لكم نشرة جوية خاصة للمناطق والولايات المعنية بتساقط الأمطار، وهذا يوم الأربعاء 3 أوت 2022. إذن نتوقع خلال الفترة المسائية نشاط رعدي وأمطار ستكون رعدية على مناطق باتنا باتجاه ولاية أم البواقي وولاية خنشلة وبعض من مناطق جنوب ولاية تبسة. المناطق ستشهد أمطار رعدية قد تكون متفاوتة من منطقة إلى أخرى. أمطار أيضا أقصى جنوب الجزائر، جنوب ولاية أضرار والمناطق الحدودية مع دولة مالي باتجاه عين قزام وغرب ولاية تمن راسة إن شاء الله. إذن هذه الأمطار أيضا ستكون غزيرة ورعدية بكمية أيضا كبيرة، لذا نرجو أخذ الحيطة والحذر، خاصة عدم الاقتراب من الأودية، وهذا يشكل خطر. وإن شاء الله كل الخير نتمناه للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.